مثل ما طردتي امس فضيها ويا اليوم. جاوبيني بنيتي. شفت ملا ما تريد طلاق. هسه اذا اقوم انام على اخوانيقه واطلع روحها هم واحد يلومني. ها اها، السكوت علامة الرضا. البنت هاي رايته رجلها. رايته ما رايته، طلقني من لو فضني. ها حبيبي فائز، المحلات اللي بالمركز السرقفلية مالتها ذاك الحساب ب10 15 ألف. شكو بيها تدفعين؟ وباسمك؟ ليش؟ مزوجك؟ أعرف، بس احنا اتفقنا قبل الزواج أنا أمولك بكل شيء. تموليني؟ انت قلتي كل شيء بيدك، السينما، المطعم، البيوت، وهالشكل لولي. هن بيتين، هذا واللي ساكنة بيه بنتي. المهم يعني تحت تصرفي. تحت تصرفك شلون؟ احنا شفنا بعد فيوزي. شو نشوف بعد؟ وهشينا دنيا وعرسنا وكل شي جرى حسب رغبتك. غير هسه تخليني اتصرف، اشوف دربي. لو رجعتي بكلامك لولي. لا فائز حبيبي، أنا قد كلامي. أني أمولك بكل شيء، ردت تتجهز أجهزك، ردت أفتح لك محل أفتح لك، أني ما ناكره. ايه بس كل شيء باسمك، يعني حضرتي مثل واحد مأجر. احنا ما تفاهمنا هالشكل لولي. لا تفاهمنا. لعد انفضها للشركة. هيجي طلع مرامك وياي يا فائز؟ يعني أنت ما تحبني؟ أحبك؟ هو اللي يحبك ينتظر هالشكل تعاملي؟ غير أحفظ أملاكنا. من يوم مني؟ خاف تريدين تقولين أنت ما أخذت لك واحد حرامي. أنت بس تعطيني فرصة وأني أسلمك كل شيء. شو تسلميني؟ هو اللي قبضته أنا اللي هسه منك شنو؟ شو كله تريدي باسمك؟ تفتح المحل هسه واشتغل على باب الله، وشوية شوية تتعزز الثقة بيناتنا ويصير كل شيء بين ايديك، وبلكي تيجينا طفل. شنو؟ شنو؟ ما تفرح يجينا طفل؟ على هيك علاقات لا ما افرح. بعدين انت اذا مثقين بزوجك شكو تزوجتي؟ اثق بيك، صدقني اثق بيك، بس اعطيني فرصة فائز. لولي لا تخليني احس اني غلطان وتورطت بيك. فائز ابدا لا تحس هذا الاحساس، انت ما سويت شيء صحيح بحياتك غير زواجك مني. خلي عمه، خلي انا لما عنك. لا نداوي لا، انت هسه عروس وتدللين. اريد اروح البيت سهيل، اريد اشوفه واشوف بناته، اما اريدهم من هسه يتعودون علي. زين لعد اجي وياك. يا ريت. انت تأمرين وتدللين نداوي، وبيت سهيل صار بيتك من ساعة ما القاضي زوجكم. مسكين سهيل فرحان وما مصدق. طيب وابن حلال، لا ترحين بعيد نداوي، سهيل يستاهل، هذا رجال شريف بنتي. طبعا اشوف لو جنابك ما تحضر المرافعه. ليش؟ خايفين مني جمولي؟ لا بابا، بس ماما صايرة اعصاب بسبب وثائق نامق سعيد مريكا، وانا اشوف لو تعوف المحكمة تتصرف وهي اللي تكتشف الحقيقة. هذه اصول ولازم نتبعها. انا ما اقدر اعيش ويا ناس تسرق حقوق غيرها. احنا مو حرامية، احنا ناس لنا حق وجايين ناخذه. لا تجر علينا فوق جور الوقت، الله يخليك. ما تقول لي هو جدي تشرخشي الله يرحمه، ايش خلف بعد كل ذيك الاملاك اللي ما تنعد ولا تنحصي؟ خسرها بالقمار والمراهنات. غير جدك العزيز مو رفعة راس وليدي، هسه راح الدار حقها، فما يصير تضيفون ذنوبكم على ذنوبه. بابا ارجوك تلم اوراقك وتسحب نفسك، ترى ماما متهستره منك، سويتها اعصاب انت وشاهين هذاك اللي ضم راسه وانهزم. شاهين رجل شريف سوى اللي عليه وراح، اما اني فلا اتبع هواكم، حتى لو اسلم خط امك بيدها بهاليوم من هالمحكمه نفسها. تالي عمري تردون اواجه الله وانا محمل ذنوب ومعصيات؟ امشي امشي يا ابن انصاف، امشي لا بارك الله بيك، امشي. تفضل يابا تفضل. تفضلوا بنات تفضلوا. الأوراق ايش سويت لهم؟ سويت لها محفوظة عندي. خسارتك 100,000 أبو رشا، ذكرها زين. لو أنت هم حاجز مكانك بالجنة من هسه. تفضل. تعالوا حبيباتي تعالوا. مهاوي سرة تعالوا تعالوا يمي هنا. الله تعالي تعالي حبيبتي. شلونك باجي؟ أنا مو باجي، أنا اعتبروني مثل ماما، زين؟ شوفي هذه اللعابة الحلوة إلك. شكرا. وأنا وأنتي هذا الدب الصغيروني إلك، حلو؟ يلا شوفوها البيبي. الله ايش قد حلوة. خطي مبتلي بيه. وانت تعرف انا صحتي مخربطة من راحت المرحومة الدار حقها، انا قوة اقوم واقعد، هو ما يدري يحير بيه، ما ادري يحير بهالاطفال. عسى الله يستر عليه والله يوفقه، ما قصر اكثر من امه وعمته انا، بس شو اسوي يا عيني؟ ما قصرتي حجية. يلا حبيباتي امشوا وياي للحديقة، تحبون المرجوحة؟ يلا عافية بالحبوبات. تعرفين حجية سهيل الله يسلمه لو ما يشوفك ما مرتاحة ومتألمة لحالته ورايدت له بنفس الوقت الخير، كان أصلا ما تقدم لنا الداوي. خف الله عليه قايم بواجبه وألف مرة حقه، وأنا توسلت به قلت له يمه جيب لي ندة وأشوفها، يقول لي بعدين. والله الولد در كان مدللها للمرحومة، بس عمت عين ما تمهلت بأيامها وياه. بس قسمة الإنسان ما يدري شو مكتوب. صحيح حجي، الله يرحمها ويحسن لها، وإن شاء الله راح تلقين ابن الداوي اللي يعوضك ويريح بالك. أنا شريف أريد الله يبارك بيهم ويوفقهم. على ضوء نسخة آخر قيد في السجل العقاري الواردة للمحكمة والخريطة الملحقة بها، ولمعرفة المحكمة بآخر تصرف، تبين للمحكمة صحة المستندات المقدمة إليها من محامي ورثة المتوفى عبد الرحمن الشرخشي، لذا قررت المحكمة إصدار قرارها بإزالة الشيوع عن العقارات المدرجة أرقامها وأوصافها وخرائطها أصل المعاملة أدناه، وإعلان تصفيتها من خلال بيعها في المزاد العلني، وتوزيع المبالغ المستحصلة عن البيع على الورثة الشركاء في حق التملك، وهم السيدات بسعاد عبد الرحمن منعم الشرخشي، ومنيرة عبد الرحمن منعم الشرخشي، وإنصاف عبد الرحمن منعم الشرخشي، عما إذا كان هناك معترض على هذا القرار، وبعكسه يكون القرار نافذا ومكتسبا الدرجة القطعية حسب الأصول. وشكرا. تهانينا يوم. استاذ ناجي شنو؟ اشو ساكت؟ ابو جميل انا بورطه. ورطتي ايش؟ غروك؟ خوفوك؟ بيش هددوك استاذ ناجي؟ ابو جميل لا زالت فترة شهر قدامنا ونشوف بالموضوع. انا ما اريد اعرض الاوراق اللي عندي وتربك القضية، ويجوز يعاد النظر بكامل التركة وتاخذ سنين تحقيق وتدقيق، واحتمال يبيعون الجراج حتى يسددون به الايجارات اللي اندفعت لكم من 40 سنة. وانت يا هماتك. ابو جميل صبرك علي. اللي سويته غلط، غلط في غلط، هذا مو صحيح، تزوير تزوير. يا معود استر علينا، شجاك انت تخبلت؟ سودا رجعت لها اعصابه. جيب الاوراق. ليش هددوك؟ ليش؟ ليش خوفوك؟ الحق ابوك، استر علينا وهاب. بابا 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 ارجوك الله يخليك. ابعد. ايش تسوي؟ ابعد، لتصير حرامي، الشرخشي مزور، محتال، كذاب. بابا بابا ارجوك. انت ليش انطيت الاوراق؟ يا اختي انا ردت ادرس القضية، ردت استفيد من المهلة الشهر حتى اتاكد هالسند مال ماريكا هذا حقيقي لو مزيف، بس وهاب الله يسلمه. شو يسلمه من الله لا يسلمه، خفت منه؟ انت ايش قد خواف؟ انهجم بيتنا بس عاد، شلون واكسب بس عاد؟ هاي عايزتنا. توسط القضاة وفرش اوراقه. عساه بحظه وببخته، عساه يموت وخلاص. ولك ليش هيك سويت بينا ظالم وهاب؟ يوم اعصابك يوم. وك اعصابي ايش؟ اعصابي ايش راح اموت؟ بريئة منك اليوم الدين وهاب، بريئة منك ظالم. بابا أنا هسه أجرت محل من فد واحد ما يقدر يقعد بيه، وانطيت للدلال ذاك المبلغ لما قدر يحصل لي اياه، ومليته ورتبته حسب الأصول. زين، والإجازة؟ ماكو شيء يعصى على لولي. زين، حسبت علي كل شيء؟ أنا بنفسي أستلم البضاعة وأراجع التجارة وكلها مسجلة بمستندات باسمي أني. نداوي تعرفين ايش قد انا سعيد وفرحان، وان شاء الله ما تحسين بالفرق بيناتنا، لا 23 سنة ولا 24 سنة. ومن هسه وباكر وعقبة شاهين مكانه عندي، شو امر شو يريد شو يطلب انا بخدمته، بيتي بيته، بيت بنته. إيه قضينا عمر سويه بين القهاوي والطاولي، بس سنين ولت وراحت، والله حابنا وراد يجمعنا سويه هسه. بس نداوي تعرفين ايش محلاها لو شاهين يشاركنا لقمتنا سويه. اللي تريده اسويه ابو نجم. نداوي احنا ايش قلنا؟ سهيل وبس. نداوي تعرفين اني لي اول مرة دا احس وجودي وياك. اتمنى لك الخير والسعادة. بجالك ان شاء الله. يلا هسه نروح ناخذ لنا فره بالسيارة، اوديش للسوق خاف تحتاجين فد شيء، ومن هناك اوصلك البيت عندك. يلا عيني. تفضل عيني. مرحبا. اهلا. رجاء تلفون ماكو؟ في تفهم؟ لا ماكو. زين قايش مثل هذا. شوف له قايش على هذا ال size بابا ليث. زين استاذ. الو. اهلا بيك وبكل وكلاء المهنة. اتشرف فيك. ايش قدر؟ 4.5 يعني. ايش قد رقمك؟ لحظة والله. اشكرك هواي اشكرك. انا اذا احتاجيت شيء اقعد اخابرك. طوبة مال steering اظن اكو. ايش قد رايد؟ صار تدلل، بس دز لي صانعك وسهلة. ما قلت لي الاسم الكريم. جواد. يا هلا بابو كاظم. القاضي لغى قراره وعيدت القضية كلها للتحقيق. اي ليش لا؟ حسافة على ذيك الأيام الحلوة اللي قضيتها وياك وهاب. حسافة على ذيك الدنيا الغمة صرفت أيامها عليك. جيتني حافي عرتت بيك، حافي تحل عليك الصدقة. بس قلوبنا عم يا أبو رشا، قلوب نسوان ثلاثة ما يعرفن مصايب.